استاذ الله يخليك، شنو كتعني كلمة why؟ علاش هكاك استاذ؟ بغيت نعرف. راني قلت لك علاش. استاذ، راه خدمتك هي تشرح لنا شي حاجة اللي ما فهمناش. وعلاش وعلاش علاش علاش؟ انا دابا غادي نمشي عند المدير ونقول لك كيفاش والدينا كيخلصوا الزبابه ديال الفلوس باش استاذ ما يجاوبش على الاسئلة ديالنا. استاذ، ما ديش عليه، راه مفشينو بزاف والديه وديما عزيز عليه الضارب على الاساتذه. ماشي مشكل، الله يهديه. ولكن استاذ، شنو كتعني كلمة why؟ ويني مصيبة، وراني قلت لكم علاش. والله هادشي غادي نمشي نشريها لك دابا مع المدير. استاذي، راه ماشي بوحدك ك diplômé في هذا العالم. انا اعوذ بالله من قولش، انا بكل تواضع عندي دكتوراه في الادب الانجليزي، ولكن التعامل اللي كدير مع الطلاب ما عجبنيش صراحه. ما فهمتش شنو بغيتي تقصد. قول لي المشكل اللي طرا بينك وبين التلاميذ باش نحلوه، باش يصغر قبل ما يكبر. سولني واحد التلميذ قال لي اشنو كتعني كلمة why ب l'anglais؟ قلت لي علاش. وما حشمتيش؟ صبرت عليك بزاف استاذ، ولكن آن الاوان باش تمشي بحالك استاذ، ومن اليوم اعتبر راسك مطرود. Fuck you. اسيدي، انا اريد ان اذهب الى الجحيم، غير سير في حالاتك نتايا. الله يخلف على MBC 2، قرات وعرفت شنو قرات.